طالع شيء؟ يلا. بالليمون بنروح الصبح الساعة 5 على الشغل، بنبلش 5:30 6 حسب ما نصل على المصلحة. هاي فورة كمان. وبدي أقول لك من ما طلعنا من فلسطين طلعت عمري 5 سنين، لصار عمري 12 سنة وأنا أشتغل. بقيت أنا ضليت أشتغل لحالي لحتى الله بعث لي نصيب وتجوزت. اتجوزت قعدت كم سنة هيك لقيت الحالة كريزة وصار حرب وما حرب، صرت أشتغل، رديت رجعت أشتغل، يعني ما بطلت العمل، رجعت أشتغل لهالآن بعدني بشتغل يا ستي بالمصاري. يعني بتشكل المخيم تقريبا من 25 قرية وبلدة فلسطينية من يعني نزحوا من فلسطين عام 48، وهن يعني كانوا يسكنوا بشمال فلسطين يعني بالجليل. 79% من اليد العاملة يعني تعمل بالزراعة. منطقة هذا يعني خليك لها لا والله الواحد طالع آلية التعامل مع رب العمل هي بتصير يعني توافقية، يعني في مكتب يعني السمسار أو هو رب العمل، يعني يصير علاقته مع المشغل، مشغل التوضيب الحمضيات، وهذا من خلاله يعني بصير انه والله بكره في عندنا بيك اب بدنا نروح يعني نحوشه بالمنطقة الفلانية، بصير يا اما عن طريق التليفون او يعني بتنزل الورش قدام المكتب وبصير توزيعها من خلال المكتب. يعني احنا مرتبين الشغل، كل واحد له شغله، كل واحد له شغله. مثلا انا اختصاصي اني احوش، بس بحال انه صار في بضاعة كتير بالجلب بدي اضطر اني احملها اطلعها لبرا. في واحد بناول الفور، في واحد بكون شغلته على السلة، في واحد بكون شغلته يطلع على الشجر لفوق، في حدا بكون شغلته يعرب عريب برا، بيعرب بالصناديق ينظف البضاعة. في شوفير ال pick up، شوفير ال pick up ها عليه انه ياخذ البضاعة اللي احنا بنحوش له اياها، بننظف له اياها بالصناديق، يحملها وياخذها. يلا اجيتك اجيتك، هاي فورة كمان. يعني ورش المخيم الموجود داخل المخيم في عندنا 35 ورشة بشكل عام. من ضمن ال 35 في 3 ورش نسائية بيشتغلوا يعني العمل الزراعي بس نسوان، وهي نسبتين تقريبا يعني ما بين يعني بحدود 60 عاملة بضل بيشتغلوا داخل الورش. من ضمن هدول الورش في كمان 3 4 ورش للإنكاشي، يعني في نسبة 28 ورشة بيشتغلوا بالقطاف الليمون. الشمس عم تحرقنا حرق، الوكيل بيضل قاعد على الكتف عم بتفرج علينا، يلا يا فلان ويلا يا علتان، فورتك وينه فورتك وينه. ما بقول انه هذا الشاب اللي عم بيشتغل تعبان وهلكان ما عاد فيه يشتغل ينطيك نتيجة أكثر من هيك. ومن عدا البرد والجليد، مرات بتكون شتي ثلج بنكون نشتغل تحت الثلج. إذا الواحد وهو قاعد بكون بردان عم برز، فما بالك تحت الشتاء ومي ومرض وقريب، وخصوصا القريب. وفي ناس عم بصير معها روماتيزم. نشتغل بالخضرة، بفاصوليا، ببندورة، بخيار، بباذنجان. بس نخلصن مثلا موسم الخيار والباذنجان بيجي موسم الليمون، نروح نقطف ليمون. يمكن هاي العاملة بتشتغل داخل الخيم وال شو اسمه، حتى ظروف عمل تختلف كليا عن قطاف الليمون. يعني قطاف الليمون صاير يمكن أهون الأشرين. عين عن اجرين راح تجري. اه يا نوح، اه يا نوح، اه يا بضاي انت، يا بضاي انت. وخذ هاي فرع على حسين كمان. فلسطين هلا في 74 وظيفة ممنوع يشتغل فيهن. شو بده يشتغل طيب؟ فلسطيني دكتور ممنوع يشتغل بالمستشفيات، الا مستشفيات خاصة، وبكون تحت الضغط، يعني لا بضمان ولا تأمين. يعني يمكن بالمستشفى بحق لي 2 أجانب يجيبوهن، هن هو بيكونوا الاثنين الفلسطينيين، بيكون مرتب أقل من المرتب اللي بياخذوه. فيش إلنا عنا يا الزراعة يا الأنروا. بتعرف هلا الأنروا حتى للأسف إذا بدك توظف بالأنروا وكان عندك كفاءة، إذا ما كان عندك واسطة ما بتشتغل. مثل امبارح شفتوا واحد متعلم جامعة عم بيشتغل بالليمون. في واحد، أنا مثلا معي هالصناعات كلها عم بشتغل بالليمون، معي أداء. أساسا أنا اشتغلت دهان سيارات، كنت أشتغل بويا سيارات، أرش سيارات، صرت أشتغل بالليمون.